افريقيا سابقا ساحة جون دارك تولت اسمها ساحة محمد بن براهمي. Totalement transformée من اللي عملوا جماعة هنا visite 25. القاعة ولات مزفتة. مزفتة، سقاهم الكل كي قتلوهم بالماء، ريقلوا الدنيا الكل، عملوا حكايات في الحساب، حشيش زرعوه، ثم dépôt غاديك تاع ماء، حطوا poubelles جدد، و surtout هذا مسكين. الماء رجع، قد عندهم الماء، قد عندهم عام الماء ما مشاش هنا. Minimum فما une vingtaine d'années. الموتور تاع الماء عادوا خدموه بعد قداش من عام، وحطوا زاد خاصة، ما كانش ثم خاصة. واحنا نصوروا في جردة، عباد يراو فيها حاجة عادية، ما في تونس تلقى جردة كيما هكا حاجة spéciale. هذيك كانت شايحة بلاش ماء، كانت تسخف. Trentaine, Trentaine. Presque trentaine d'années. Voilà. Déjà بيضوها وكل شيء، ورجلوا ال espace كل. بعد 30 سنة رجع. هاي. اللي كانت شوف هنا رجع الماء والضوء. مسح كالعادة. Voilà. دروك هذه هي ساحة مرحوم الإبراهيمي، شهيد إبراهيم. بعد ما كان افريقيا ومن بعد جندار. لا، جندرك بعد افريقيا. اي جندار. بعد افريقيا.